بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن حاجه مهمه قوي بتساعد على رفع رانك القناه، بتساعد على ان القناه يبقى ليها اسم افضل، بتساعد على ان القناه تبدا تطلع بصوره احسن. الحاجه دي هي المنتدى. هنبدا نشوف الموضوع ده ازاي. الموضوع ده ان احنا بنيجي مثلا على المنتدى هنا وعايزين نكبر فيه، ننزل فيه فيديوهات، ننزل فيه بوستات، ننزل فيه مقارنات، ننزل فيه اللي احنا عايزينه. الكلام ده بيفيدنا بايه؟ بيرفع من الرانك زي الفيديوهات دي بالظبط، اكنك بالظبط عامل فيديوهات، اكنك الفيديوهات دي بالظبط بتنزل فيديوهات وبيجي لك ناس والكلام ده كله. الرانك بتاع القناه، الرانك بتاع القناه ده اللي هو يعني ايه؟ ان القناه نفسها تبدا تتشاف، يكون لها جماهير اكتر. طيب المنتدى ده احنا بنشتغل عليه ازاي؟ بسيطه خالص. بنيجي عن طريق الفيديوهات بالمنظر ده وبنقف كده مثلا على الجنب ونبدا نعمل مثلا مشاركه، ودي كل الناس عارفه الموضوع ده، وبنبدا نختار الفيديو اللي احنا عايزينه وبنبدا ننزله. مفيش مشكله هنا في الموضوع ده قوي، انك ممكن تنزل فيديو من عند حد من زمايلك والكلام ده كله، او تنزل مجموعه صور، بس خلي بالكم ان الصور دي ليها مقاسات معينه 600 في 600 وحاجات زي كده. الموضوع ده مهم جدا. او ممكن تعمل استطلاع راي، او ممكن تعمل في شويه حاجات كده هو يديها لك تعمل فيها اللي انت عايزه. لكن في الاخر انت بتوصل لحاجه مهمه جدا، ان المنتدى ده اوعى تغلط فيه غلطتي. انا غلطتي ان انا اهملت فيه كتير جدا فترات طويله، ما كنتش فاضيله. بس يعني الموضوع بدا يبقى ايه، لايكات قليله، مش عارف الناس اللي بترد قليله، الناس اللي بتدخل تشترك قليله، الناس اللي بترد، الناس اللي بتتكلم، التعليقات قليله. الكلام ده كله ليه؟ لان انا ما كنتش مهتم بالموضوع بصراحه، وما كنتش مديله ايه وقت ولا اهميه في اي موضوع. فعشان كده انا بقول لك انت يا صاحبي ما تغلطش الغلطه دي انت كمان، وحاول تاخد بالك انك ممكن تنزل اي حاجه هنا على المنتدى. ممكن تنزل صور، ممكن تنزل اي حاجه، حاجات كتيره جدا، مش اي حاجه مخالفه، يعني اي حاجه بس ما تكونش مخالفه ولا عليها مشاكل ولا الكلام ده كله. في شروط معينه لاستطلاع الراي والكلام ده كله، انك بتعمل حاجات معينه. يعني هو هتلاقي في رسالات المنتدى الكلام ده كله. الموضوع سهل وبسيط. اهمال الموضوع ده خلى بيجي مثلا تعليقات قليله، بيجي مثلا في اللايكات قليل، الشغل قليل، الكلام ده كله حتى في قناه. عشان كده بقول لك يا صاحبي ما تغلطش غلطتي، وتهتم بالفيديوهات قوي قوي قوي، وتهتم بالقناه قوي، وتسيب موضوع المنتدى. الموضوع ده مهم جدا. لو اي حد ليه اي سؤال في موضوع المنتدى، وخلي بالك والله الموضوع ده مهم قوي، ممكن يبعت لي وهرد عليه ان شاء الله. شكرا لكم، ربنا يوفقكم.